في 4 حاجات يا صديقي لازم تكون فاهمهم عشان تعرف تصور بالفلاش بشكل صح. تصوير الفلاش يا صديقي هي مش حاجه سهله كده، وانا عارف ان هو بيمرمطك، والناس بتبعت لي شويه كده كومنتات وشويه حاجات على الخاص ان الفلاش ممرمطهم حرفيا. وفعلا صديقي الفلاش لو ما عرفتش تظبط اعداده صح او توجه الفلاش بشكل صح هيبهدل لك الدنيا حرفيا، كفيل يدمر لك السيشن بتاعك. ممكن تبقى في قلب السيشن بتاعك محتار ومش عارف تعمل ايه وبتكون مضغوط. انا حاسس بيك يا صديقي، والله الموضوع ده عدى على اي مصور، لحد طبعا لما فهمنا الفلاش نوديه ازاي من الاستمراريه. فانا هلخص لك سنين بقى واقول لك على كام تريكايه لازم تعملهم يا صديقي عشان تاخد صوره كويسه بالفلاش بتاعك. وصدقني الموضوع بسيط وهشرح لك كل حاجه بالتفصيل في الفيديو ده. فادعمني يا صديقي بالسبسكرايب بتاعك الجميل واللايك وفعل زر الجرس عشان خاطر تساعدني ان انا اكمل في المحتوى ده. وفعلا يا صديقي الفيديو ده باذن الله هتطلع منه تمسك الفلاش بتاعك في اي حته في اي مكان يا صديقي تخرب بيه الدنيا، ومش هتحتاج ان انت تبقى محتار تاني. بس يا صديقي ركز معايا في الفيديو ده كويس وانا هشرح لك كل حاجه بالتفصيل. طب يا صديقي ايه اصلا اللي بيبهدل الدنيا وبيخليني واقف مش عارف اتحكم في الفلاش؟ اذا كنت بصور في قاعه ولا بصور في شارع، وان في صور بتطلع معاك اكسبوجر جامد جدا وفي صور غامقه جدا، وساعات بتبص نفسك ساعه عمال تبالانس ما بين الفلاش والكاميرا، الفلاش والكاميرا، وصوره فاتحه وصوره غامقه وحاجه كده ما يعلم بها الا ربنا، وبتبقى واقف في السيشن بتاعك يا صديقي مش عارف تعمل ايه وخايف توري حتى حد صوره. فانا هنجدك من الكلام ده. بص يا صديقي، اول وضعيه للفلاش هي اللي بزاويه 90، اللي هو بيكون يا صديقي عاملين الفلاش بتاعنا دايركت على السبجكت اللي احنا بنصور. والوضع ده يا صديقي ما بنستخدموش في تصويرنا اليومي. الوضع ده يا صديقي اتعمل لحاجات معينه وبنستخدمه في حاجات معينه، زي الناس اللي بتصور في الصحافه تبقى عايزه الصوره بتاعتهم اكسبوجر وعاليه وشارب، فبيوجهوه دايركت في وسط بقى الزحمه والناس اللي واقفه كتير، وبيكون عايز يا صديقي يصور الممثل او بيختار السبجكت بتاعه في ناس واقفه كتيره جدا، ما بيكونش عايز ينور الناس وعايز يركز قوي يخلي الممثل او الشخص شارب قوي، فبيضرب الفلاش دايركت زاويه 90 فيه. او يا صديقي لو بتصور حاجه من بعيد خالص وعايز تديها زي لايت كده وتنورها شويه معاك، فبنضطر ان احنا نودي الفلاش بتاعنا على زاويه الكاميرا دايركت على الحاجه اللي بنصور. طب يا صديقي الموضوع ده هستخدمه في قاعه مثلا؟ فلا يا صديقي، ولا قاعه ولا بارتي ولا مكان في ناس كتير وقريب من الناس، ان انت هتسوح نفسك وهتاخد شويه صور بيضه. حتى لو نزلت في الفلاش بتاعك ده يا صديقي فصدقني هتخرب الدنيا ومش تاخد حاجه كويسه. فالوضع ده هنستبعده شويه ان انت تبتدي تشتغل بيه. تاني وضع معانا الفلاش يا صديقي، وهو ده الوضع الاشهر واللي الكل بيستخدمه، ان احنا يا صديقي بنودي الفلاش دايركت لاي سقف في اي مكان احنا موجودين فيه. وده اكيد انت شفته كتير او ممكن تكون جربته في القاعات في اي مكان اندور، وده يا صديقي هشرحه لك بشكل عملي دلوقتي. بيكون الفلاش يا صديقي بتاعنا طالع دايركت للسقف بتاع المكان اللي احنا موجودين فيه. بس يا صديقي في نقطه كده لازم تاخد بالك منها كويس جدا، ان في اماكن يا صديقي بيكون السقف متلون، مش شرط يكون ابيض، وبالذات في القاعات. فالاضاءه البيضاء بتاعتنا لو ضربت في سقف فيه لون فهينعكس على السبجكت اللي انت بتصوره. تلات وضع يا صديقي، وده هتستخدمه لو في مكان اندور بس ضيق مثلا زي المكان اللي انا فيه هنا. بنستخدمه ازاي يا صديقي؟ بنلف الفلاش بتاعنا لورا بالمنظر ده وبنعوجه بزاويه 35 او دايركت على الحيطه على طول. وهنا يا صديقي هو هيضرب على الحيطه وهيرجع لي الضوء بتاعي بس بشكل اوسع، نفس فكره السقف بالظبط يا صديقي بس بشكل اضاءه دايركت مش نازله من السقف. طب يا صديقي في حاله بقى لو انت بتصور في مكان ولا في سقوفه ولا في حيطان، بارتي مثلا في فيلا في مكان مفتوح، في الحاله دي هتعمل ايه؟ فهتستخدم حاجه يا صديقي وهي اسمها الفلاش ديسك، وده زي ديفيوزر كده صغير بنستخدمه على الفلاش عشان نعمل بيه صوره ناعمه. الفلاش ديسك يا صديقي برضه تقدر تستخدمه في القاعات او الاماكن المقفوله عادي، بس هو اصلا اتعمل للاماكن المفتوحه يا صديقي اللي ولا فيها حيطان ولا فيها سقف، فالمعلم ده بيظبط لك الموضوع ده. بس كده يا صديقي يكون الفيديو خلص. اكتب لي في الكومنتات لو محتاج اي حاجه، عشان الكومنتات المكان اللي بجيب منه افكار للفيديوهات وبقدر اساعدكم من خلاله. مش عايزك تنسى يا صديقي انك تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس وتديني اللايك بتاعك الجميل، وبعت له بقى الفيديو ابعتها له، يعني روق كده الدنيا. وبس كده يا صديقي، كان معاك نادر كابو، وسلام.